فاش كتوحل في قليلين الاصل وقليلين الترابي، وكتوحل في الخماج ديال البشر. واش الناس اللي مربين غادي توحل فيهم؟ الناس اللي مربين ما كيدوزش ديك جوج كلمات، كتكلم معاك جوج كلمات صافي انتهى الكلام. اما الخماج ديال البشر خصك الا بغيتي تهضر معاه خصك دير على 6 السوايع، وهو كيعاود لك الخرافات ديالو والكذوب ديالو والتخربيق ديالو، وهذا هو اللي كاين. قلالين الاصل وقلالين الترابي فيهم فاش كتوحل ما كتلقاش معاهم السلاك نهائيا، كما درتي كتوحل معاهم. ولهذا الانسان يديها في راسو وما يتصاحب حتى مع واحد. نتصاحب مع واحد الصديق ديالي اللي في المستوى ديالي، اما الانسان ماشي في المستوى ديالي ما نتصاحبش معاه، ما نتكلمش معاه ابدا، حتى السلام ديال الله تعالى ما نقراش عليه. هذا هو الكلام ديال المعقول. لان واحد الانسان جلاخه غادي يلصق فيا، اش غادي ندير به؟ غادي يطليني بداك الوسخ ديالو وداك الحماق ديالو، اش غادي ندير به؟ خصني نتصاحب مع واحد الانسان اللي في المستوى ديالي ونستافد منه شي افاده زوينة، يقول لي يلاه نصليو، يلاه نصدقوا، يلاه نديروا الخير. هذا حتى لا تصاحبت معاه، اش غادي ندير انا بواحد نتصاحب معاه يقول لي يلاه نهرسو داك الطوبيس، هذاك الطوبيس الشركة كتصور الفلوس يلاه نهرسوه، هذيك الشركة راه خدمات وكتصور الفلوس، حتى انت لا بغيتي تصور الفلوس سير تخدم على راسك. هذا هو الكلام ديال الصح والكلام ديال المعقول. وكاين بزاف ديال الناس وما كيبغيوش المعقول، كيعجبهم المزاح. اسمحوا لي انا راه ما عنديش مع المزاح، انا راه عندي مع المعقول. اللي معقول يتكلم معايا مرحبا به، واللي فيه الدغل والتخربيق لا يتكلمنيش، وهذا هو اللي كاين.